ثم توجهوا الى منى ورموا الجمرات مع كل مع كل جنه مع كل حصاة بسم الله الله اكبر سبع حصيات ثم بعد ذلك ذبحوا هداياهم وحلقوا شعورهم وقصروها ثم توجهوا الى البيت الحرام فطافوا سبعه اشواط وسعوا من كان عليه سعيا والمروه وبهذا اكمل الحج الله أكبر،, الله اكبر الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله، الله اكبر الله اكبر ولله الحمد ان هذا الدين ايها المسلمون دين كامل، دين اتم الله به علينا النعمه ورضيه لنا دينا، دين حفظه لنا، دين يسر هذا الدين العظيم نزلت تلك الايه الكريمه على سعيد عرفات عند حدث النبي صلى الله عليه وسلم وهي الحجة الوحيدة الوداع أنزل عليه ربنا قوله تعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم في سورة المائدة الآية رقم ثلاثة